والصب خوتي المغاربه، نهار جديد فيديو جديد، نتمنى تكونوا كاملين مزيانين. عواشركم مبروكه. المهم، ديك الاغنيه الاولى اللي لقاها فيكم اللي عرف السميه ديالها ودارها في الكومونتير. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نلوح سميتو، ولا فيسبوك ولا انستغرام تاعو في الفيديو في الاول. الوغ اللي عرفها فيكم يكتبها في الكومونتير لتحت، وما تنساوش ديروا جيم وابونيو. فيديوهات بحال هكا كيديو منا بزاف تاع الوقت، دونك التشجيعات ديالكم كيخليونا نستمر. يلا نبداو الفيديو. وقبل ما نبداو بغيت نقول واحد الحاجه اللي مهمه بزاف. هاد الفيديو ماشي غير الناس اللي كيترينيو حديد ولا اللي كيترينيو الفيتنس. هاد الفيديو ان شاء الله غادي يفيد كاع الناس، دراري بنات كبار صغار. هاد الفيديو ان شاء الله غادي يكون فيه بزاف تاع المعلومات وبزاف تاع النصائح اللي غادي يفيدونا كاملين في شهر رمضان. الوغ نبداو الفيديو. كاع عارفين باللي الصوم مفيد بزاف للجسم، ولكن فين كتجلى هاد الافاده؟ قليل اللي عارفين. الوغ انا بالنسبه ليا ومن البحوث اللي دبرتهم، اهم حاجه هي اوتوفاجي. هي واحد العمليه كتتم في الجسم في الفتره نتاع الصوم، اللي اكتشفها واحد العالم اسيوي. المهم غنحاول نقول لكم سميتو، ولكن سميتو مرونه، راكم عارفين الاسيويين كاع سماواتهم ما نقدوش نقولوهم. المهم نحاول مع يوشيو ناري يوسومي. ما يهمش سميتو، يهم باللي هو اللي دا جائزة نوبل 2016 في الفيلد نتاع فيزيولوجي ان ميديسن، في المجال نتاع فيزياء الجسم والطب. غتقول لي واش هاد اوتوفاجي؟ انا عمري ما سمعت بها وعمري ما سمعت بهذا العالم. الوغ انا مشيت للمقاله اللي كتبها اللي دى عليها جائزه نوبل. المهم هي طويله بزاف، ولكن بالتلخيص كتبت رؤوس الاقلام اللي يهموا في هذه. هاد الاوتوفاجي هي واحد الحاله اللي كيديرها الجسم منين كيدخل في الصوم اكثر من 8 سوايع. الوغ من الجسم ديالك ما كيتوفرلوش الغذاء اكثر من 8 سوايع، كيدخل في واحد الحاله اللي كيتخلص فيها من البروتينات اللي ماشي مريقله نيشان، لحقاش الجسم ديالنا كيستعمل البروتينات باش ينمو، باش كيزيد. المهم كاع البروتينات كاع الناس عارفين واش كيديروا في الجسم، ولكن اللي ما عارفش هذه هي البروتينات كيعاونوا الجسم باش ينمو، باش يرد الكتله العضليه. لحقاش منين كتريني كتقطع العضلات وكيجي البروتين كيجي يريقل دوك البلايص اللي مقطعين، ديك لي ميكروتير اللي كيكونوا صغار بيناتهم. الوغ منين كيجي البروتين كيريقل العضله كما كانت. ما هاد البروتينات ان شاء الله الا كاين بزاف اللي باغيين يفهموا مزيان كيدير البروتين يصايب العضلات، نديرو فيديو عليه راسو. الوغ كي كيجي البروتين يتصايب في الجسم، كي كيدخل للجسم كاينين بزاف تاع البروتينات اللي تخسر التركيب ديالهم. حيت البروتينات كاين واحد التركيب دري ديالهم. الا كيما قلت لكم الا بغيتو ندير فيديو خاص على البروتينات وعلى التركيب الكيميائي ديالهم الفيزيائي ديالهم، نديرو ان شاء الله فيديو عليهم. ولكن باختصار كيكونوا شي بروتينات مخسر التركيب ديالهم، ما كيكونوش مريقلين. الوغ الجسم منين كياخذهم كيتبدل التركيب نتاع ديك الخليه. الوغ الخليه دات واحد البروتين مخسر التركيب ديالو، كيتخسر التركيب ديالها، كتخسر الدي ان اي ديالها، كيتخسر داك التركيب النووي ديالها. الوغ من تما كيخرجوا خلايا سرطانيه. الله يحفظ. المهم اكثر الحوايج اللي كيسببوا في الخلايا السرطانيه هما هاد البروتينات اللي مخسر التركيب ديالهم. دونك هاد الاوتوفاجي كتخلي الجسم كيتخلص من هاد البروتينات اللي مخسرين، هاد البروتينات اللي التركيب ديالهم ما بقاش صالح للجسم، وكتخلص تام بزاف تاع المواد سامه وحوايج ضارين في الدم اللي كيكونوا اللي نورمالمون ما تخلصش منها الجسم بلا صوم. هاد الاوتوفاجي هي بحال اللي كتغسل الجسم ديالك من الداخل كما كدوش من برا. كيقولوا حتى الناس بزاف كيقول لك بلي منين كتصوم كتريفريشي الجسم ديالك ولا كتغسل الجسم ديالك من الاول. دونك هاد الاوتوفاجي مهمه بزاف، ومن اهم الفوائد نتاع هاد الاوتوفاجي هما التخفيف من اثار الشيخوخه. الوغ ما كيبقاوش يبانوا عليك الاثار تاع الشيخوخه، ما كتكبرش في الساع. كيقول لك بلي الجسم ديالك ما كيكبرش في الساع، حيت كيبقاو دوك الخلايا كيبقاو متجدين في الساع وما كيخليوش الخلايا يموتوا في الساع. دونك الشفاء بزاف تاع الامراض، حيت دوك المواد السامه اللي قلت لكم كيكونوا في الجسم هما اللي كيسببوا دوك الامراض. دونك هاد الريفريش نتاع الجسم كيخليك تخلص كاع من دوك الامراض ودوك المواد اللي ماشي مزيانه، دونك تشافى من الامراض. واهم حاجه بالنسبه ليا هي الوقايه من السرطان، حيت كما قلت لكم دوك البروتينات ملي كيكون التركيب ديالهم مختلف كيسببوا في خلايا سرطانيه اللي بدورها كتنتشر للخلايا اللي قدامها وكتسبب الله يحفظ في خلايا
وفي سلطه. والناس اللي كتفهم في الدايت بزاف، الصوم كيرفع من الكيتون بزاف اكثر حتى من كيتون دايت. بزاف الناس اللي كيديروا كيتون دايت المهم اللي كيفهموا في الدايت بزاف، بغيتو حتى هو ندير فيديو عليه ان شاء الله، كتبوها في لي كومونتير، ندير حتى على كيتون دايت فيديو راسو. الوغ كيتون دايت مزيان، ولكن الصوم يعني نيشان الصوم كيما قلت لكم فوق 8 سوايع. الوغ الصوم كيزيد من الكيتون في الدم بزاف اكثر من الكيتون دايت. وكثر لا زدتي معاه واحد بتيت فولي ولا تمشيه ولا بيكالا ولا قبل الفطور، النسبه تاع الكيتون كتزاد بزاف. الوغ دابا نبداو نهضروا على الناس اللي كيترينيو، الناس اللي كيلعبوا الحديد ولا فيتنس. دونك غادي ندير هذا الفيديو واحد من جوج تاع لي فيديو. دونك الفيديو الاول غادي نهضروا هذا اللي رانا فيه، غادي نهضروا على التغذيه. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على لونطرينمون، فوقاش خصك تريني. المهم كاع لي زونطرينمون اللي يصلحوا في رمضان. ان شاء الله كلشي اللي غادي يدور على لونطرينمون في رمضان نديروه في الفيديو الجاي، ولكن هذا الفيديو غادي يكون غير على التغذيه في رمضان. الدراري اللي كيستعملوا المكملات الغذائيه، هذا هو الشهر ديالكم، هذا هو الشهر اللي كتستافد اكثر من المكملات الغذائيه اللي عندك. ولكن ما هذا الشيء ما كيعنيش بلي ترمي النظام الغذائي ديالك وما تديش هاد التقسام نتاع الوجبات وتقول صافي غير البرودوي اللي راهم عندي غادي يعاونوني. لي برودوي اللي عندك غادي يعاونوك، ولكن مع الاكل والنظام الصحي المتوازن. الجسم ديالك راه ماشي غير غادي تجي وغادي ترمي له نظام جديد نتاع التغذيه ونظام جديد نتاع لونطريمون وتوقع منه غادي يكمل نورمال. الوغ واش كنديرو؟ كنمشيو غير بشويه بحال لوطو، كتبدي بروميي دوزيام تروازيام عاد تمشي سانكيام وتولي في النيفو اللي كنت فيه. بحال هكا الجسم راه ما غاديش غير تجي وتبدي تقلع كاع لي كالوري اللي كنت تستعملهم ولا تقلع كاع لي بروتين اللي كنت تستعملو وتوقع من الجسم ديالك غادي يكمل نورمال. الوغ واش كنديرو؟ كتبدي تقلع لي كالوري بشويه كتقلع كل نهار كتقلع شويه نتاع لي كالوري على حسب انت واش راك باغي، واش راك باغي تنقص في الوزن ولا باغي تزيد في الوزن. ولكن في كلتا الحالتين راه غادي تنقص من الكالوري في رمضان، حيت راكم عارفين راه الوجبات كيتقسموا على النص، راك ما كتاكلش النهار كامل. دونك الوجبات ديالك الا قديت كاع دير في الليل غادي تقدي 4، دونك غادي ينقصوا لابد لي كالوري اللي عندك. واحسن حاجه واش ديرها هي قبل رمضان بيومين 3 ايام ولا 4 ايام تبدي دير داك النهج نتاع رمضان، تبدي تزيد واحد الوجبه في الليل، تزيد الوقت نتاع الماكله تهودو لتحت الليل. راه اهم حاجه خصك تعرفها باش تريك السيستم ديالك نتاع رمضان الغذائي هو الاحتياج اليومي ديالك نتاع البروتين، الدهنيات ولي كارب. دونك باش البروغرام ديالك مزيان خصك تعرف انت لو بوت نتاعك في رمضان واش هو، واش انت باغي ديفلوبي الجسم ديالك ولا باغي تنشف. دونك الا باغي تزيد في البوا راه خصك البروتين يكون 2 غرام نتاع البروتين لكل كيلوغرام من الوزن ديالك، والدهنيات والكربوهيدرات على حسب المجهود العضلي اللي غديرو في كل نهار. دونك النهار اللي تريني ويكون المجهود العضلي ديالك طالع بزاف خصك تطلع حتى لي كارب والدهنيات، والنهار اللي ما تكونش يعني تكون غير مرتاح ما درت والو نقص شويه من الكربوهيدرات باش ما يتخزنوش ويوليو لك دهنيات في الجسم اللي صعب بزاف باش تخلص منهم. وحتى الدهنيات اللي غادي تاخذهم خصك تاخذهم من مصدر نقي، ما تاخذهمش الماكله تاع الزنقه ولا المهم يعني الحلويات ولا هذوك اللي كارب وهذوك الدهنيات ماشي مزيانين، وهذوك هما اللي كيخرجوا بزاف على الجسم ديالك. والناس اللي باغيين ينشفوا وينقصوا في البوا في رمضان المهم خصكم ما تنقصوش من المسكل من الوزن العضلي، دونك خصنا نقصوا غير من الدهنيات. الوغ البروتين خصو يتزاد، خصو تولي 3 غرام لكل كيلوغرام من الوزن ديالك. دونك في بلاصه 2 غرام الا كنت باغي ديفلوبي راه خصك 3 غرام لكل كيلوغرام في الجسم ديالك غير نتاع البروتين. الدهنيات ولي كارب خصك تنقص منهم ولكن بشويه باش ما تفرعش الجسم ديالك. دونك 3 غرام لكل كيلوغرام من الوزن ديالك، حيت كتنقص من الكاربز والدهنيات باش الجسم ديالك تاخذ من المخزون اللي عنده وتنقص من لاغريس اللي راك فيها. دونك غادي تزاد الاحتياج للبروتين نظرا للزياده نتاع المجهود العضلي في هذا الشهر. الوغ غادي توصل حتى ل 250 غرام حتى ل 300 غرام تاع البروتين في كل يوم، واللي هذه تقريبا مستحيله باش تاخذها غير من لي غوبا تاعك، حيت كينقصوا لي روبا في رمضان وكيزيد الثمن تاع المواد الغذائيه. دونك صعيبه بزاف باش توفي داك الاحتياج اليومي نتاعك
نتاع هاد المواد بطريقه طبيعيه، يعني بلا مكملات غذائيه. دونك كيجيو هنا المكملات الغذائيه كيكملوا لك الحاجه نتاعك اللي خصك في النهار. دونك انت بحال تاخذ 100 غرام ولا 150 غرام من المواد الطبيعيه، وكدير شيكل نتاع البروتين اللي يكمل لك ديك 200 غرام ولا 150 غرام اللي بقات لك. واحد الحاجه اللي مهمه بزاف، الناس اللي غادي يفوتوا امتحانات في رمضان، راه خصكم ما تنقصوش من الدهنيات والكاربز بزاف. اكثر الدهنيات والكارب اللي جايين من مصادر طبيعيه، حيت لي كارب كيستعملهم الدماغ باش كيخدم. دونك انت لا كنت توجد وكنت تنقص من لي كارب، راه غادي مخك ما غاديش يقد يخدم بطريقه سليمه، ما غاديش تحفظ كما وكان نورمالمون فيها عاديه. دونك حاول تنقص من الكارب اللي مصادر غير طبيعيه، وزيد من الكارب والدهنيات اللي مصادر نباتيه وطبيعيه، وتفيدك في الحفظ ديالك وتعاونك في الامتحانات. الوغ دابا التقسيم تاع الوجبات في رمضان. دونك حنا تقريبا عندنا 8 سوايع حتى 9 سوايع تاع الوقت في رمضان اللي نقدو ناكلو فيه مور الفطور. دونك احسن طريقه هي وجبه كل 2 سوايع، دونك 4 تاع الوجبات في 8 السوايع. دونك نبديو بالفطور. دونك اول حاجه تفطر بها. دونك الجسم كيكون مازال ما اعتاد على الهضم ديالك. دونك انت نهار كامل وانت صايم، دونك من السحور حتى الفطور، والجسم ديالك ما عنده حتى شي ماده اللي كيهضمها. دونك المواد اللي صعبه في الهضم اللي هما بحال لي كارب، لي بروتين صعب بزاف في الهضم، كثر الكازيين. الو غادي تبعدوا على المواد المعقده اللي فيها بزاف تاع البروتينات ولا الكاربز، حيت الجسم ديالك ما غاديش يقد يهضمهم في الوقت المناسب باش يوجدك الوجبه الجايه اللي موراها. دونك غادي تاخذ المواد البسيطه بحال السكريات. دونك احسن حاجه ديرها هي 5 تاع التمرات مع واحد الكاس صغير تاع الماء. دونك احسن حاجه باش تبدي والجسم ديالك يعرف بلي راك غادي تبدي دابا تاكل، ويكون دوك المواد اللي فيه في الساع يهضمهم باش تبدي الاكل ديالك في الفطور. دونك التقسيم تاعي الوجبات كيتبدل على حساب النتائج المرجوه من هذا الشهر. دونك انا العام اللي نكون باغي فيه نشف كنقص من الكاربز وكنزيد في البروتين. النهار اللي كنكون باغي نزيد شويه في البوا ما كنقصش بزاف من الكارب. دونك الوجبه الاولى اللي هي الفطور غادي نديرو وجبه اللي غادي يكون فيها الكاربز والبروتين. دونك انا جبت 3 تاع الوجبات اللي يعني يصلحوا في البديان تاع الفطور ديالك. دونك من الاحسن ومن احسن الوجبات هما البيض والبطاطا. دونك البيض والبطاطا كاع الناس يعرفوها، هذيك اللي كدير البيض في مقله وكدير معها بطاطا مقطعه وكدير معها ربيع ولا شي حاجه اللي يعني انت تبغيها. دونك هذيك وجبه مزيانه. كان الروزوطون حتى هي مزيانه، فيها البروتين فيها الكارب اللي غادي تحتاجو. ولا كاين اللي بغى يدير الحوت مع الخضره. الحوت تقريبا هذه الوقيته الوحيده اللي تقد تاكلها في رمضان، حيت الا كليتو في التالي غادي يدير لك العطش في النهار، حيت فيه بزاف نتاع الصوديوم اللي غادي يخليك تحتاج بزاف نتاع الماء. دونك من الاحسن تبدي به في الفطور، دونك باش يخليك تشرب الماء في الوقيته نتاع الفطور تاعك، وموراها ما تكونش محتاج بزاف نتاع الماء. دونك الوجبه الثانيه هي اللي الناس غادي ياخذوها تقريبا قبل ما يمشيو لونطرينمون، وهي مهمه بزاف حيت خصك بزاف تاع لي كارب. خصك الكارب باش تخدم في لونطرينمون، خصك بزاف تاع السكريات اللي غادي يعطيك الطاقه باش تريني مزيان. الوغ انا واش كندير الشوفان مزيان بزاف قبل العصر، فيه كاربز بزاف، فيه حتى هو فيه بروتين. الوغ الشوفان مزيان. اللي عنده رشيم القمح حتى هو مزيان قبل لونطرينمون. ولا عندك الشيكر نتاع الماس نتاع المختص في الماس اللي فيه كيسميوهم ماس جينرز، حتى هادوك مزيانين قبل لاصال باش يعطيك ديك الدفعه نتاع الكارب اللي غادي تخليك تريني مزيان وما تحسش بالاعياء في لونطرينمون. الوجبه الثالثه اللي كتكون غالبا مور لونطرينمون، الوغ انا كنستعمل كرياتين وبروتين. كندير شيكر تاع كرياتين وبروتين، جوج تاع لي سكوب تاع الكرياتين اللي فيهم كل وحده 5 غرام، وسكوب نتاع البروتين على حسب البوا ديالك. 3 غرام لكل كيلوغرام الا كنت باغي تنشف، 2 غرام لكل كيلوغرام الا كنت باغي تزيد في البوا. ولا ما عندكش كرياتين وبروتين تقدر تستعمل الدجاج
الدجاج مع البيض حتى هو مزيان، دونك غادي يكون فيه بزاف البروتين اللي غادي يفيدك مور الحصه نتاع لونطرينمون. ولا شي نوع نتاع اللحم، ولكن بالنسبه ليا اللحم والحوت مور لونطرينمون يعني في الاوقات التاليه نتاع الفطور غادي يخليوك تعطش بزاف في النهار، دونك من الاحسن تبتعد عليهم. ولكن الا كانت عندك غير اللحم وما كانش عندك شي حاجه اخرى ممكن تستعمل. الوغ الوجبه الرابعه واللي كيسميوها السحور، بزاف نتاع الناس كيديروا المرقه فيها. المهم الناس العاديين كاع كيديروا المرقه ولا كيديروا شي حاجه كيما نورمال بحال الغداء نتاع الايام العاديين، ولكن كيكون فيه بزاف تاع الصوديوم اللي كيخليك تعطش بزاف في النهار، وهذاك هو السبب الرئيسي نتاع علاش الناس كيعطشوا بزاف في النهار. دونك من الاحسن تستعمل الكازيين، شي وجبه اللي تكون طالعه بالكازيين. كاين بزاف تاع المواد اللي فيها الكازين طبيعيا، اللي اهمهم الحليب، المكسرات، الجبن. الوغ هاد المواد يفيدوك باش تخلي البروتين في الجسم ديالك مده كبيره، حيت الكازين هو من اكثر البروتينات اللي خصهم وقت طويل بزاف باش يمتصهم الجسم. الوغ غادي يخليك تحس بلاك شبعان نهار كامل. الناس اللي عندهم مكمل غذائي تاع الكازيين مزيان، هذه الوقيته فين تقد تستعملو. دونك تقد دير شيكر تاع كازيين وتزيد معاه دانون ولا شويه مكسرات ما يكونش فيهم الملح باش ما تحسش بالعطش في رمضان، في الصباح نتاع رمضان. اللي ما عندهمش كازيين كاين بزاف تاع الحوايج اخرين اللي تقد ديرهم. تقد دير شيكر كيما كنت ندير العام اللي فات، شيكر فيه الحليب، لافوكا، مكسرات. انت اختار المكسرات اللي بغيت، من اهمهم اللوز مزيان، والقرقاع كيكون يعني يفيدك بزاف في النهار تاع رمضان. ما كاينش ما عندكش تقد دير صدر تاع الدجاج حتى هو فيه البروتين، دونك غادي يفيدك في النهار، واخا ما يفيدش بزاف كيما الكازيين، ولكن حتى البروتين يعني يعاونك في النهار. الوغ شيكر نتاع لافوكا، لوز، حليب، وتزيد معاه شي حاجه نتا اللي بغيت، زبيب ولا تمر. هذا من احسن الحوايج اللي تقدر ديرهم في السحور، اللي غادي يخليك تحس بلي راك شبعان وما تحسش بالعطش في النهار كامل نتاع رمضان. دونك اهم النصائح في شهر رمضان اللي نقدر نعطيهم لكم اللي لقيتهم في الانترنت. الوغ المضغ مهم بزاف، حيت انت ما عندكش الوقت باش تهضم. الوغ خصك تعاون الجسم ديالك باش يهضم في اسرع وقت ممكن، باش ما تبقاش تحس بالشبع في الوجبات الاخرين، حقا جوست وايع ما يقدوكش باش تهضم وجبه كامله. دونك من احسن الحوايج اللي تقدر ديرهم هي تمضغ مزيان كاع. المهم انا مني وطلع كنبقاو ناكلو في ساعه في رمضان كيما مدار يعني، ما كتفكرش في المضغ بزاف، ولكن المضغ مهم بزاف في المساعده نتاع الهضم ديالك. الوغ السكر المصنع من اسوأ الحوايج اللي تقدر تاخذهم في رمضان. بعدوا عليه، بعدوا من ديك السنيده، بعدوا كاع من السكر المصنع والمحليات المصنعه. كاين بزاف تاع المحليات اللي طبيعيه بحال العسل، بحال الفواكه. كاين بزاف تاع الفواكه اللي تقدر ديرهم مع الماكله ديالك. دونك بدلوا السكر المصنع بالسكر الطبيعي، حيت كيتحلل في الساعه، كيدخل الجسم في الساعه وما كيخليكش تحس باعياء في النهار. الملح خصنا نبعدوا عليه في رمضان، حيت غادي يخليك تحس بالعطش بزاف في النهار. دونك من الاحسن تبعد على الصوديوم في رمضان. ولكن كاين واحد الطريقه اللي قلال الناس اللي كيعرفوها. كاين اللي كيدير مع الماء في الفطور في البدايه نتاع الفطور ديالو، كيدير مع داك الكاس تاع الماء واحد شويه نتاع الملح، واحد القرصه تاع الملح غير شويه، باش يخلي الجسم ديالو يدوموندي ويطلب الماء في الفتره اللي كتكون فاطر فيها، وما يجي يوصل للفتره اللي تكون صايم فيها يكون الجسم ديالك خدا بزاف نتاع الماء وما تحسش بالعطش في الصباح ملي تكون صايم. دونك قرصه صغيره نتاع الملح مع داك الماء اللي في الاول تاخذه مع التمر تخليك باش الجسم ديالك يطلب منك، يعني كتبقى تحس بالعطش بزاف، دونك غادي تشرب كثر الماء وغادي يفيدك في النهار نتاع رمضان. ومنين هضرنا على الماء، الماء خصك تشرب بزاف تاع الماء في الوقيته نتاع الفطر، حيت الماء مهم بزاف للجسم ديالك، مهم بزاف في الريكوبراسيون تاعك، مهم بزاف البناء العضلي ديالك. دونك فوق ما تلقى الوقيته شرب الماء. والنصيحه التاليه خاصه بالناس اللي زايدين في البوا، الناس اللي باغيين ينقصوا البوا في رمضان. الكافيين كيعاون بزاف في الهضم نتاع المواد الدهنيه اللي كاينه في الجسم. دونك الناس اللي باغيين ينقصوا من البوا ديالهم يشربوا واحد الكاس تاع قهوه قبل لونطرينمون وكاس قهوه مور لونطرينمون على قدو، حيت داك الكافيين اللي فيه كيعاون الجسم باش
يهدم دوك الخلايا الدهنيه اللي في الجسم وكتنقص الوزن كتر في مده قصيره. الفيديو ديالنا سهله، نتمنى الاسئله ديالكم يكونوا تجاوبوا. اللي عنده شي اسئله اخرين من غير هادو اللي جاوبت عليهم يحطهم في لي كومونتير، نجاوب عليهم باسرع ما يمكن. ديروا جيم، ديروا سبسكرايب. المساعده ديالكم كتهمنا بزاف وكتخلينا نكملوا وكتشجعنا، حيت هاد الفيديوهات كياخذوا بزاف تاع الوقت. نتمنىو تبارطاجيو مع صحابكم اللي تا هما يهمهم هذا الموضوع. شكرا، نشوفوا في فيديو جاي. بيس. I'm an icon, man, and my girl about a 10. I should fuck her in the Benz. Niggas say they run my town, don't know how I'm a prince, yeah.